انت اللي جابك هنا؟ هو انت فاكر نفسك يا عبد الله هتعرف تهرب مني؟ روحي لحال سبيلك يا بنت الناس وسيبيني في حالي. ايه؟ هتسيبني واقفه كده؟ قلت لك امشي يا هند، امشي امشي، الله لا يسيئك. انا لو ما دخلتش يا عبد الله هعمل لك فضيحه والم عليك اهل العزبه كلهم، ايه رايك بقى؟ ما تعرفش هند فين يابا؟ الله اعلم، انا لسه راجع من اسكندريه. ليه زهقت من القعده؟ راحت هنا ولا هنا؟ فين عبد الله؟ مشي من شويه. ما قالش راح فين؟ ما قالش وانا ما سالتوش. في حاجه يا رشاد؟ لا يابا مفيش، بالاذن انا. على فين؟ ورايا مشوار لازم اعمله. سبت البيت ليه يا عبد الله؟ خرجت تتسحب زي ما تكون عامل عامله. كل ده ليه؟ انت عارفه السبب يا هند. تهرب مني؟ انا ما بقعدش. كان لازم امشي يا هند، كان لازم امشي عشان احميكي واحمي نفسي من طيشك وجنانك. والحل انك تبعد؟ ايوه يا هند. عارف، اكتر حاجه بتجرح الواحده ان اللي بيحبها يتعامل معاها كانها مرض معدي. هو انت ليه يا عبد الله قاصد تذلني وتجرح كرامتي؟ ليه؟ ما حصلش يا هند، ربنا وحده اللي يعلم انا بعزك قد ايه. الكلام مش بفلوس. صدقيني يا هند، هي دي الحقيقه. انا مفيش حد يملى عيني غيرك يا عبد الله. لو ليا معزه عندك ارجع البيت. ما اقدرش يا هند، اللي انا عملته ده هو الصح. عمر ما يكون بعدك عني صح يا عبد الله. انا بحبك قوي يا عبد الله. بحبك لدرجه انت ذاتك ما تتخيلهاش. انا ما اقدرش اعيش من غير وجودك في حياتي. اموت يا عبد الله، والله هموت. لا يا هند ما تقوليش كده، انت غالية علينا قوي. وانا لو ما كنتش ترجع البيت هموت نفسي يا عبد الله. هموت نفسي ويبقى ذنبي في رقبتك. ما تعذبنيش يا هند. انت اللي بتعذبني يا عبد الله. كنت فين يا هند؟ كنت مطرح ما كنت، وانت مالك؟ كنت عنده؟ هو مين ده؟ عبد الله. ايوه كنت عنده. ليك شوق في حاجه؟ انت اتجننت يا رشاد؟ هو انت لسه شفت جنان يا فجرة؟ قدامي قدامي.